سلام حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واهوال جيده ان شاء الله يا ربي. كي كتشوفوا معايا اليوم بغيت ندير معكم واحد الوصفه ديال الكيكه بدون فرن. يعني صراحه انتشرت كتير في المواقع التواصل في يوتيوب، وقلت علاش لا ما نديرهاش حتى انا معكم ونديرها في القناه ديالي، علاش لا. المهم حوايج بساط وسهله واقتصاديه صراحه، ما فيهاش شي حاجه بزاف. المهم بغيت نوريكم شنو عندي هنايا. عندي كاس ديال الزيت، هو هذا ما عمرش بزاف، هانتوما كي كتشوفوا ما عمرش. كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، نفس الكاس اللي غنعبروا به كلشي. كاس ديال الليمون وثلاثه البيضات. ثلاثه البيضات هيكونوا كبار شويه بحال هذا الحجم هكا، ولا كانوا صغار غادي ديروا 4. وعندي 250 غرام ديال الدقيق، وعندي 2 ساشيات ديال بودره ديال الكاكاو بحال هادو، انا خويتهم هنايا بحال هذا الشكل، وشويه د الملحه، وجوج ديال فاني، وجوج ديال الخمارات حتى هما جوج. هادشي اللي عندي صافي. غادي نبدا معكم بالمراحل، وغادي نطيبوها كي قلت لكم غير في المقله. اني غادي نبدا معكم، غادي نديرو 3 د البيضات. بسم الله. الاولى والثانيه والثالثه. غادي نضربو ونديرو شويه د الملحه معها، غادي نضربو مزيان هادشي ونرجع معكم. غادي نزيد كاس ديال سنيده باش نضرب كلشي في خطره. كاس ديال سنيده، غادي نبقى نضرب خليط مزيان بحال هكا. كنضربو مزيان. الا عندكم الطراب الكهربائي كديروه، الا ما عندكمش كتضربوها بيديكم. انايا عندي العجانه صراحه، ما فيش الصداع ديال العجانه في هذا الصباح، هكذاك علاش قلت ندير معكم غير بيديا. غنبقى نحرك هكا ونرجع معكم. المهم قبل ما نمشي ندير فاني حتى هي ونضرب كلشي، البيض وسنيده والفاني كاملين، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. كي كتشوفوا ضربت مزيان هادشي كامل، ما يبقاش صفر البيض. وغادي نزيد السوائل، كاس ديال الليمون، وكاس ديال الزيت، ونخلطو مزيان. غادي نزيد الخماره فوق الدقيق، ونزيد الكاكاو حتى هو فوق الدقيق. اسمحوا لي، غادي نجيب شي معلقه باش ما غاديش يتكب لي انايا. غادي ندير كلشي هنايا، وغادي نجيب هاد الصفايه، وغادي نبقى نغربل الدقيق. غادي نغربل الدقيق بشويه بشويه. كي قلت لكم عندي 250 غرام ديال الدقيق مع 3 البيضات، كاس الزيت، كاس السنيده،
كنبقاو غاديين هكا بهاد الطريقه، كنكبو بشويه بشويه وانا غادي كنخلط باش يتجانس كلشي مع بعضيات. هكا شويه بشويه تبقاي غادا وكتزيدي في الدقيق. كنمشي نبقى ندير هكا نص كميه. نبقى نخلط المهم كنبقى نكمل بحال هاد الطريقه حتى نشوف الخليط ديالي تجانس مزيان، وديك الساعه ترجع معكم المرحله ديال الطياب ان شاء الله. هي خاص اصلا تغطى من الفوق شويه باش ديك الحراره وداك السخونيه تعطي باش طيب. المهم انا ناقصه العافيه نخليها هكذا ونرجع معكم. انا رجعت جبت هذه باش نغطيها، ولكن مره تمسحوها من داك الماء باش ما ترجعش لينا كامله فيها داك الماء لتحت وما طيبش لينا وتجي دايره معجنه بحال هكا. كنخليوها وكنردو لها البال. المهم تطيب من التحت وبالعافيه مهيله. شوفوا دايره لها القص ديالها هنايا باش تكون عافيه مهيله، يعني طيب على خاطرها. وهاد الكميه الاخرى مره حركوها باش ما ديرش لكم وصافي. انا نرجع معكم ملي نبغي ندير الطبقه الثانيه وتكون طابت شويه. البنات بغيت نزوق ندير شي اشكال وبغيت نشاركهم معكم. المهم شديت انا زلافه ودرت حمام مائي كي كيقولوا حمام مريم، درتو وغادي ندير معاه الشكلاط هكا. غادي ندوب الشكلاط باش ندير اشكال، يعني نزوق باش منين نزوق ديك الحلوه من الفوق تعطيني منظر بحال هكا. كنظن كافي باش ندير اشكال اللي بغيت. هي بدات كتطلع كي كتشوفوا معايا. بدات كتطلع وغادي نزيد عليها من بعد واحد الطانون. هاد الماركه هادي ديال الشوكولا ونرجع معكم. هي طلعت ليا، شوفوا كي كتجي غزاله بزاف. دابا غادي نزيد عليها دانون وغادي نكمل في الضريب. حبابي انا رجعت معكم. هانتوما طلعت ليا، سمحوا لي، طلعت ليا كريم شانتي. ها هي غزاله صراحه، جات زوينه بزاف. غادي نمونطيها دابا، غادي نحطها قدامكم باش يبان لكم غير شنو كندير. غادي نهز كميه، نتوما شوفوا كي كتجي عاقده وزوينه بزاف. نتوما غادي ندير الكميه اللي بغيت كتشوفوا. انا درتها في هذا باش تسهل عليا، حيت بغيت ندخلها للثلاجه تبرد. يعني هذه غادي تسهلها عليا. كاين اللي كيقدر يصايبها بدون هذا، مي انا هذه كتسهل عليا. ندير كميه اخرى. هنا تقدروا تذوقوها باش ما بغيتو في الوسط. انا غادي ندير غير واحد، غادي ندير غير شويه
شويه ديال هذا الوسط يبان لي داك المنظر وصافي. بزاف نركز على الجوانب بحال هكا. نجيب الكيكه الاخرى الطبقه الثانيه ونرجع معكم. هاد الطبقه الثانيه درتها وغادي نورك عليها وغادي نسقيها شويه من هنا. غادي نسقيها باي عصير عندكم، يعني تقدروا تصايبوا السيرو، تقدروا الا عندكم شي عصير ديروا. انا عندي راه عصير هنا ديال الليمون وغادي نديرو نسقي به بحال هكا. نسقيها به مزيان وغادي ندير الكميه اخرى ديال الطبقه الثانيه ديال الكريمه بحال هكا. ماشي ضروري تزوقوها مزيان من الداخل حيت ما غاديش تبان، غادي ديروا الطبقه الثانيه وما غاديش تبان بحال هكا. المهم ركزوا على الجوانب باش ما تجيكمش خاويه بحال هكا. غادي نجيب الطبقه الثانيه الثالثه يا ربي عفوا بحال هكا. غادي نديرها على هاد الجهه بحال هكا. غادي نورك مزيان يعني باش دوك الفراغات داك الهواء وداك الشيء كامل اللي لداخل غادي يخرج ليا مع ملي كنورك هكا ياك. ونرجع معكم. انا رجعت معكم. غادي ندير طبقه هكذا خفيفه ونسرحها مزيان وندخلها للثلاجه تبرد. تماسك ليا غير شي على الاقل واحد شويه تماسك ونحيدها من المول وديك الساعات نقدر نلعب بها كي بغيت باش نزوقها من على برا. نبقى ندير هكا طبقه. من الاحسن الفوقانيه كاع ما تسقيوهاش، فوقانيه من الاحسن ما تسقيوهاش باش ما تبقاش تطلع لكم ديك الطبقه ديالنا بحال هكا. كنستمر. عرفتي هاد اللعيبه اللي كندور بها هكا، انا ما عنديش شي تبصيل ديك التويشيه اللي كيدوروا بها الزيت هذه ديال الميكرو ديال الميكرووند، وهي عرفتو هذيك التويشيه كدور. ها هي ديك التويشيه كدور بحال هادي وداك التبصيل ديالها فيه داك الجانب ديالو السطحي. ايوا هذيك هي اللي بقيت انا كندير بها بحال هكذا. يعني ماشي ضروري يكون عندي داك الدوار كي كيقولوا ليه، داك التبصيل اللي كيدور هكذا ماشي ضروري يكون عندي. وفكرت بهاد الحيله ودرتها. غنبقى غادا هكا. المهم غادي نجيب شي موس باش جبت الموس باش نبقى ندير هكا باش تقاد ليا هاد السطح ديالي مزيان بحال هكا. ما تخافوش من باقي كلشي هادشي غادي يتخبى وغادي يتذوق. المهم بحال هكا نقصوا من دوك الجوانب اللي خارجين بحال هكا. نديرو غير طبقه خفيفه. ماشي ضروري يكون عندكم داك الموس وداكشي باش تخدموا اي حاجه بغيتو، يعني داكشي اللي عندكم في الدار هو باش تخدموا الكيكه ديالكم ولا تزوقوها. يعني بحال انا اللي خديت هاد التبصيل هذا سهل عليا الامور صراحه. غادي نستمر هكا نغطي كلشي الجوانب هكذا. غادي نغطي كلشي الجوانب بحال هكا وغادي نخليها في الثلاجه تبرد. نبقى نستمر هكا.
يعني داكشي كامل اللي خارج ديال من برا نحيدو. وهكا كتجي، وغادي نخليها تبرد ونرجع معكم من بعد. حبابي اني رجعت معكم، حيدتها من القالب ديالها كي كتشوفوا. شوفوا كي كتجي غزاله بزاف. المهم غادي نكمل معكم. غادي كي قلت لكم غادي نقادها، وغادي اول حاجه غادي ندير القاغيط ديال الزبده هنا باش ما يوسخش ليا الطبسيل، ونرجع معكم. كندير هكذا، كنهز شويه كنشيل. هذه المرحله باش ما توسخيش الطبسيل ديال بحال هكا كتشوفوا. غادي نكمل. هاني غطيت كلشي كي كتشوفوا باش ما يتوسخش ليا الطبسيل ديالي. وغادي نبدا بحال هكا، نبقى وغادي نقاد الجناب بحال هكا. غادي نحاول كي كتشوفوا منعش بزاف باش ما يخسرش ليا. غادي نحاول ندير هكا، نبقى غدا وانا كندور هكا. شفتوا نغطي كامل الكيكه ديالي بحال هكذا. نبقى غادا كاش قلت لكم هاد الطبسيل صراحه يساعدني بزاف على كيمونطي الحلوه ديالي بحال هكا. نتوما كنغطي كلشي الجوانب بحال هكا كي كتشوفوا. نغطي كلشي ونقاد. المهم كتبقاو غاديين غير بشويه بشويه، راه اكيد ما غاديش تزربوا، بشويه تتمونطوها كامله. انا ما خليتهاش تبرد بزاف، المهم غير شدات ليا شويه وصافي. شدات ليا شويه وحيدتها من الفريغو باش نكمل معكم تتيمه. المهم انا غنقادها مزيان وغادي نحطها ديك الساعات تبرد على خاطرها حتى العشيه الساعات. المهم غادي نكمل كامله، غادي نزوقها كامله ونرجع معكم باش ما يكونش لا فيديو طويل. البنات كي كتشوفوا هكا كتجي الحلوه ديالي. شوفوا درت ليها بعض الطبطبات هكا، وغادي نزوقها بهذا ديال غادي نزوقها بهذا الشوكولا ديال سميتو. نبقى ندير في الجوانب هكا بحال هكا. كي كتشوفوا نبقى ندير لها هكا من الجنب ونرجع معكم من بعد ما نكملها. البنات راني رجعت بعد ما سوقتها من الجناب كامله بالشكلاط، وحطيتها في الطبسيل الاخر ديال التقديم. صراحه بغيت نزوقها معكم من الفوق. غادي نشد واحد الطانيت ونرجع معكم. بنات راني رجعت معكم. شوفوا البنات هاني كملت الديكور ديالها. صراحه انا عجبني، المهم ماشي شي حاجه، المهم عجبني حيت صايبتها على راسي في الدار، واصلا انا كيعجبني نصايب هادشي في الدار. المهم هانتوما بغيت نزيد عليها هذا الديكور وصافي. هاكلاكا
بحال هكا. بحال هكذا. وصافي. شنو نزيد لها باقي هنايا؟ صافي كيبان ليا بارك عليها. البنات شوفوا صراحه زوينه، انا عجبتني حيت صايبتها لراسي، واكيد راجلي تعجبو حيت صايبتها لراسي وكيعجبو صراحه نصايب انا هادشي في الدار، ما نشريهش من الزنقه. زوينه، عجبتني هاد 9 سنين ديال الزواج، زوينه بزاف، عجبتني بحال هكا. كتجي زوينه وعجبتني صراحه. المهم ندخلها انا دابا الثلاجه، وبغيت نشارك معكم واحد كويسات بغيت نرافقهم بحال الديسير ونرجع معكم. المهم البنات بغيت نشارك معكم واحد الديسير بسيط صراحه. اسمحوا لي غادي ندير هنايا. المهم شاطي عندي هاد بيمو هذا. سلام البنات، كي تشوفوا معايا درت هنا بيمو اي نوع اللي فيه كيسان كاملين، ودرت هنا الكريم شانتي اللي شاط ليا. غادي ندير حتى الجهه الاخرى ما يكونش الفيديو طويل عليكم بحال هكا. غادي ندير شويه د الشكلاط هنايا والطبقات بحال هكا. نزيد بيمو من تما. شحال حاجه شاط ليا بغيت بحال هكا كي كتشوفوا، وغادي نعمر الماء الباقي بكريم. بحال هكذا غادي ندير لهم هكا بحال هكا. وغادي ندير شويه ديال هذا مجرد لا بغيتو ديروه ما بغيتوش ماشي ضروري، غير زواق وصافي. كي كتشوفوا ونزيد شويه ديال كيجي زوين بزاف، يعني فيه كريم باتيس، كريم شانتي، فيه بيمو، فيه يعني شوكولا. وكنزوق بهادو الاخرانيين، هذا طروفه كبار بحال هكا.
هذا الطروفه بحال هكا كنزوق بها الاخر وصافي. وهنا كنسالي من بعد غادي تنبغي نحط الطبيله ديالي وغادي نبارطاجي معكم كي جات الطبيله ديالي. شوفوا كي كيجيو الكيسان زوينين بزاف ورائعين، شوفوا كيجيو زوينين بزاف. حتى هما نديرهم في الثلاجه يبردوا ونرجع معكم من بعد ما نوجد الطبيله ديالي والحليوه ديالي والكيسان ديالي. نوجدوا طبيله غزاله ان شاء الله. وغادي نفخ هذه، غادي نفخ هذه اللي فيها تسعود، غادي نفخها ونزوق الطبيله وداكشي ونرجع معكم احبابي. طلعوا في ريوسكم على ما نرجع. سلام حبابي، انا رجعت معكم بعد ما صايبت الطبيله. المهم كتجي كدا زوينه بزاف. المهم انا بالنسبه لي عجباتني هكذا. درت هنا حليوه ودرت هذه لصقتها هنايا، درت هنا الشميعات، درت هذا الورد هنا، وهادو اللي صايبت معكم حتى هما. وشهلت هادي دايره فيها الموسيقى. المهم شوفوا الا طفيتها كي كتعطي الضو. هانتوما نشعل لكم موسيقى فيها. حبابي هنا نكمل معكم لا فيديو. غادي نكمل السهره ديالي. كنتمنى يعجبكم لا فيديو. شكرا لكم حيت تبعتوا معايا لا فيديو حتى الاخر. كنتمنى يعجبكم وشكرا لكم بزاف بزاف. ومن هنا كنسالي لا فيديو ديالي. وطلعوا في ريوسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. عقلي فكرني في اللي عندي فلفة ما جاتني السنة يا روحاني قلبي ماشي ديالي وانت ديالك.